رانا في راكم في حالة حرب يا نظام جزائري. كل ملك يا القواد يا ود القحبة يا توفيق مدين يا العطاي الزمل. اسمع طبو لمك اسمع، راني قريت التاريخ الجزائري، ما كاينش رئيس واحد حتى رئيس رؤساء المخابرات او الشرطه ولاو كيتقتلوا، ما كاينش رئيس واحد عاش حياه وخرج نورمالمون، يا اما يقتل او يسمموه او يفنيو دين امو. شوف يا القواد يا توفيق مليان، ما تدخل لا تاريخ وغادي تخرجهم سا بلو غون طوق، ما تدخلش ليه، ما نقولها لك يا توفيق مليان، يا الزم يا العطاي يا ولد القحبات، ما غاديش تعيش حياة كريمة، ولادك ما غاديش يعيشوا، هادوك الكلاب اللي دايرين بيك الجنرالات غير يشوفوا فيك شرفت ينزلوا عليك ديريكت، ما يرحموكش. درتي نظام ديال الوحوش وكاع، ماشي غير انت اللي درتو، راه هادشي جاي من 1962 والجزائر عايشه بهذه الطريقه هذه. ما كاين قتلني نقتلك، ها الرئيس نقتلو دين امو، ها الرئيس نسممو دين امو، ها الرئيس نشنقو دين امو. استغفر الله، محمد بوضياف ما هضرتش عليه، كنحترموه لكن قتلو ولاد الحرام. واحد فناو شي يقول لي الشادي بن جديد اللي قال لهم ما ديروش انقلاب على الجبهه الاسلاميه، هذا كاع هرب مشى للمغرب، هذا داروا ليه توا كوديتا، وهذا الزامل ديال بوتفليقه حتى هو اللي غادي يسالي بحال القذافي، غيسالي غيديروا ليه ان ماتخاك في زكو، غيسالي هوك هاكو، غيسالي العطاي الزامل ولد القحبه ولد الكسالين، عندي الراس ديال طبون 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 مك يا ولد القحبه يا ولد القحبه يا الزامل، ها كان يحوش شي وجده يا ولد القحبه يا ولد القحاب يا الحركه. ها كنقول لكم لان الشعب المغربي شعب يهوى التحدي، حنا واقفين لكم، ما مزاكرينش ما طالقينش لافير، حنا غنستناو ربو داك البترول يسالي، حنا غنتسناو ربو اخر قطره تسالي، نتسناو ربكم حنايا، حنا عندنا حضاره حضارة وملكية من 14 القرن تقريبا، عندنا الوقت، انتم عندكم البترول، حنا عندنا الوقت، نستناو ربكم وحنا راحنا خدامين. الحكومة كتخدم بزاف الحوايج خدامين، حنا كنتسناو يا الله يا الله، انتم بغيت ديروا لافيت، حنا كنتسناوكم في الفيراج، ماشي الفيراج اون فاس، حنا ماشي خداعة بحالكم يا الحركة، خداعين يا ولاد القحاب يا الحركة، كنتم صاحبين مع رئيس مالي وضرتوا عليه، الله يعين، استناو مالي استناو راه حالفين عليكم، دابا غتشوفوا دابا كما كتكرهوا الكحل في الجزائر يا الحركة، استناو الكحل راهم حالفين عليكم، 15 البالات تما كاينة تقريبا اللي باغية تنوض، استناو تشوفوا الحفلة، مازال ما سالاتش، يلا بدات. وهذاك الحركة اللي كيجي كيقول لي بانني سنغالي، كيجي كيقول لي بانني سنغالي، هذاك الحركة هذاك، انا عارف العقدة ديال بعض الجزائريين من السنغال، نقولها واحتراماتي للجزائريين نقولها، حنا كنعرفوا بلي ان السنغال كانوا عسكر في عسكر فرنسا لما كانت الجزائر مستعمرة، والسنغاليين كانوا كيغتصبوا نساء الجزائريين، هذه العقدة اللي عندكم. هادشي علاش كتقولوا حنا السنغاليين؟ السنغال حتى هي راه كانت ديالنا، إلا بغيتي تعرفوا ديالنا، التاريخ خو موريتانيا ديالنا حتى هي غنرجعوها، يلاه طيروا. واحد كيسبني بالكلب، تسبني أنا بالكلب، أنا ديما الجزائريين كي كلب كلب كلب. غنقول لكم حاجة واحدة أخرى، ماشي الجزائري الحركه بيان سيغ، كنعرف بان الشعب الجزائري معقد من الكلاب، ما كيبغيش الكلاب، غنقول لكم علاش معقد من الكلاب. الشعب الجزائري معقد من الكلاب لان لي كولون المستعمرين الفرنسيين كانوا كي لو اميوزمون دي ويكاند
لو ديمونش اي لو ساندي، يعني باش يضحكوا كانوا كي يجيبوا جزائري كيحطوه في شي قنت في البارك وكيطلقوا عليه الكلاب، او في المظاهرات كيطلقوا عليهم الكلاب. هادشي علاش الجزائري معقد من الكلاب. ومازال ومازال يا الحركه، مازال ما كنتش باغي نوصل لهذا الشيء هذا، ولكن حنا كنبغيو اللي بغينا، واللي يقول الصحراء مغربيه نديرو فوق راسنا، واللي ما يقولهاش منافق، واللي يقول الصحراء ماشي مغربيه ويجي يقول لي البوليزاريو نقول له نحرق ربات الجزائر، نحرق ربات الجزائر ونحرق كاع رب كاع رب اللي في الجزائر، نحرقو ربو حنا اش خاسرين حنا كاع، والحرب غادي نوضو ربا في اوروب، في اوروب نحرقو ربا، نحرقو كاع القنصليات وكاع لي زومباساد وكاع كاع لي جزائري نحرقو ربو من غير لي من رحم ربي، نحرقو ربو كلشي، غادي نحرقو كلشي. علاش سكت عليكم فرنسا وامريكان ساكتين عليكم؟ لان فلوس الشعب الجزائري محطوطه في امريكان، وفلوس الجنرالات اللي سارقين، فلوس الجنرالات اللي سارقين استثمروهم في فرنسا، يعني قسموا على جوج. هادي الجزائريين ولاد الناس اللي كنحترم، فلوس الجنرالات محطوطين استثمار في فرنسا، وفلوس الشعب الجزائري محطوطين في امريكا استثمار في امريكا، يعني قسموا لا بوار اون دو، قسموهم على. والشعب الجزائري راه كيجري مورا بطاطا. ايوا حنا واقفين وما مزاكرينش. فوزافي البترول اي لارجون، نو زافون لو طون. السلام عليكم، عاش الشعب المغربي وعاش الملك والايام بيننا، واللي بغانا حنا واجدين. السلام عليكم، عاش المغرب الاحرار لا للخونه.